اهلا بيكم في حلقه جديده. رجعت لكم النهارده بحلقه برضو هنتكلم فيها عن الحيوانات. احنا خدنا الحيوانات المفترسه، النهارده هناخد الحيوانات الاليفه، وفي حصص تانية برضو هناخد عن حيوانات تانية. هنتكلم النهارده عن الحيوانات الاليفه اللي هي بعنوان لي زانيمو دوميستيك. لي زانيمو دوميستيك. بس قبل ما ابدا يا ريت تعملوا سبسكرايب للقناه، دوسوا على الزرار الاحمر عشان يوصل لكم كل شيء جديد. اسمها لي زانيمو دوميستيك. لي زانيمو دوميستيك، الحيوانات الاليفه. Les animaux domestiques. Les animaux domestiques. Les animaux domestiques. الحيوانات الأليفة. Les animaux domestiques. أول حاجة عندي حيوان الكوالا. لو كوالا أو ان كوالا. ان كوالا. ان كوالا. إيه هو حيوان الكوالا ده؟ دب بيعيش في استراليا، دب استرالي. ان كوالا. ان كوالا. KOALA. KOALA. حيوان الكوالا ان كوالا. ان كوالا. ان كوالا. ان كوالا. ان كوالا. حيوان استرالي اسمه ان كوالا. ان كوالا. بعد كده عندي نحلة une abeille. نحلة une abeille. une abeille. A B E I L L E، وهنا ال L L E مش بيتنطقوا. نحلة une abeille. A B E I L L E. une abeille. نحلة une abeille. نحلة une abeille. A B E I L L E. نحلة une abeille. une abeille. une abeille. بعد كده عندي ذبابة une mouche. ذبابة une mouche. une mouche. mouche. M-O-U-C-H-E. M-O-U-C-H-E. ذبابة une mouche. ذبابة une mouche. ذبابة une mouche مؤنثة. M-O-U-C-H-E. M-O-U-C-H-E. ذبابة une mouche. ذبابة une mouche. بعد كده عندي حيوان الكنغورو ان كونغورو. حيوان الكنغورو ان كونغورو. ان كونغورو. KANGOUROU. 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 ان كونغورو. حيوان الكنغورو ان كونغورو. ان كونغورو. ان كونغورو. ان كونغورو. بعد كده عندي عصفور ان وازو. عصفور ان وازو. هنا الاو اي بتتنطق وا، والاو اي الاخرانيين زي خدناها قبل كده زي طابلو بيتنطقوا او. ان وازو. او اي اس او ا يو. او اي اس او ا يو. ان وازو. ان وازو. وازو. وهنا حرف الاس قبليه حرف فويل متحرك بعديه حرف فويل بيتنطق زي الزين. ان وازو. ان وازو. عصفور. ان وازو. عصفور. ان وازو. بعد كده عندي كلب ان شيان. كلب ان شيان. ان شيان. CHIEN. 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 كلب un chien. كلب un chien. كلب un chien. un chien. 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 كلب un chien. un chien. بعد كده عندي قطة un chat. قطة un chat. un chat. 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 هي زي كيت بس بنحط اش بعد السي. CHAT. شا. والتي هنا ما بتتنطقش عشان احنا قلنا ان التي في اخر الكلمه مش بتتنطق. قطه ان شا. قطه ان شا. CHAT. CHAT. قطه ان شا. قطه ان شا. ان شا. قطه ان شا. بعد كده عندي فار une souris. فار une souris مؤنث.
une souris. souris SOURIS SOURIS. وهنا برضو الأس من الحروف اللي ما بتتنطقش في آخر الكلمة. for une souris for une souris for une souris. في كلمات بتبقى مذكر وفي الفرنسية بتتعكس بتبقى مؤنث، او العكس، في كلمات بتبقى مؤنثة وفي الفرنسية بتبقى مذكر. فهنا فور مؤنث بالفرنسي. بعد كده عندي بغبغان او بغبغان ان بيروكي. بغبغان ان بيروكي ان بيروكي ان بيروكي بتتكتب BERRO QUET. تاني BERRO QUET. اسمه ان بيروكي بغبغان BERRO QUET ان بيروكي ان بيروكي. بعد كده عندي أرنب ان لابين. أرنب ان لابين LABEN LABEN. أرنب ان لابين أرنب ان لابين LABEN LABEN. أرنب ان لابين أرنب ان لابين ان لابين ان لابين. أرنب ان لابين ان لابين ان لابين. بعد كده عندي سمكة بالفرنسية مذكر ان بواسون. سمكة ان بواسون سمكة ان بواسون BOISSON BOISSON BOISSON. سمكة ان بواسون سمكة ان بواسون سمكة ان بواسون ان بواسون ان بواسون ان بواسون. سمكة ان بواسون. بعد كده عندي ثعبان ان سيربون. ثعبان ان سيربون. هنا التي مش بتتنطق. سيربون SERBENT SERBENT. ان سيربون SERBENT ان سيربون SERBENT SERBENT. ثعبان ان سيربون ثعبان ان سيربون ثعبان ان سيربون ان سيربون. بعد كده عندي البقرة. هنا بقى فيها اختلفت من الأون للا. هنقول لا فاش عادي، ممكن نقول اون فاش او لا فاش. هنا لا فاش فاش VACHE VACHE. لا فاش VACHE لا فاش VACHE VACHE. البقرة لا فاش البقرة لا فاش لا فاش. بعد كده عندي الحصان لو شوفال. الحصان لو شوفال لو شوفال CHEVAL CHEVAL. لو شوفال الحصان لو شوفال الحصان لو شوفال الحصان لو شوفال لو شوفال الحصان لو شوفال CHEVAL. لو شوفال الحصان لو شوفال. بعد كده عندي الحمار لان. الحمار لان. بصوا هو حمار ان ANE والآ عليها شابو. حمار ان ANE والآ دي عليها شابو. وهنا عشان الآ متحرك فبيحط لها الابوستروف من القواعد اللي احنا خدناها. الف لام متحرك بنحط الابوستروف. هتبقى الحمار لان. ولو نكره هكتب انن هتبقى UN وان. لان الحمار لان الحمار لان الابوستروف عليها شابو NE. بعد كده عندي الديك لو كوك. الديك لو كوك الديك لو كوك COQ الديك لو كوك COQ الديك
لو كوك. سي او كيو، سي او كيو. الديك ده سهل 3 حروف. لو كوك، لو كوك، لو كوك. هنا الست اتنطق كي تبقى لو كوك. سي او كيو. بعد كده عندي الدجاجة لا بول، الدجاجة لا بول. بي او يو ال او، بي او يو ال او. الدجاجة لا بول، لا بول. بي او يو ال او، لا بول. بي او يو ال او. الدجاجة لا بول، بي او يو ال او. الدجاجة لا بول، لا بول، لا بول، لا بول. سهلة برضو مش صعبة. لا بول. بعد كده عندي التمساح لو كروكوديل، لو كروكوديل، لو كروكوديل. سي ار او، سي او دي اي ال او. سي ار او سي او، سي ار او سي او دي اي ال او. لو كروكوديل. ولو حاولت استهجاها هلاقي نفسي بكتبها زي ما بقولها تقريبا. لو كروكوديل. سي ار او سي او دي اي ال او. لو كروكوديل، لو كروكوديل، لو كروكوديل، لو كروكوديل. بعد كده عندي فراشة ان بابيون، فراشة ان بابيون، فراشة ان بابيون. بي ا بي اي ال ال او ان، بي ا بي اي ال ال او ان، بي ا بي اي ال ال او ان. خدوا بالكم ان هنا فراشة مؤنث بالعربي، بالفرنساوي مذكر. ان بابيون، فراشة ان بابيون، فراشة ان بابيون، ان بابيون. فراشة ان بابيون. ال هنا مش بيتنطقوا. فراشة ان بابيون، فراشة ان بابيون. بعد كده عندي ضفدع لا جرونوي، ضفدع لا جرونوي، ضفدع لا جرونوي. برضو فيها ال زي التانية. بصوا جي ار او ان او يو اي ال ال او. لا جرونوي. جي ار او ان او يو اي ال ال او. جي ار او ان او يو اي ال ال او. لا جرونوي، لا جرونوي. ضفدع لا جرونوي. بعد كده عندي خروف لو موتون، خروف لو موتون، موتون. ام او يو تي او ان، ام او يو تي او ان. لو موتون، لو موتون. خروف لو موتون. ام او يو تي او ان، ام او يو تي او ان. خروف لو موتون، لو موتون، لو موتون، لو موتون. خروف لو موتون، لو موتون. بعد كده عندي جمل لو شامو، جمل لو شامو. برضو بصوا هنا الاو ا اللي في الاخر بيتنطقوا او. لو شامو. سي اش ا ام او ا يو، سي اش ا ام او ا يو. جمل لو شامو، جمل لو شامو، جمل لو شامو، جمل لو شامو، لو شامو. جمل لو شامو، جمل لو شامو، لو شامو. بعد كده عندي غزالة لو سارف. برضو غزالة بالفرنساوي مذكر وبالعربي مؤنث. غزالة لو سارف، لو سارف. سي او ار اف، سي او ار اف. غزالة لو سارف، غزالة لو سارف. سي او ار اف، سي او ار اف. غزالة لو سارف، غزالة لو سارف، لو سارف. غزالة لو سارف، غزالة لو سارف. بعد كده عندي معزة اون شافر، معزة اون شافر، معزة اون شافر، اون شافر. سي اش او عليها اكسون لليمين في ار او. سي اش او عليها اكسون لليمين في ار او. سي اش او عليها اكسون لليمين في ار او.
Une chèvre. Une chèvre. معزة. Une chèvre. معزة. Une chèvre. Une chèvre. آخر حيوان معايا عندي بطة and canard. بطة and canard. هنا الدي من الحروف اللي مش بتتنطق في آخر الكلمة. and canard. C-A-N-A-R-D. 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 بطة and canard. بطة and canard. كده تكون خلصت حلقة النهاردة. أشوفكم على خير في الحلقات اللي جاية.